ما ادري هذا وين بوديه، بوديه عندنا البحرين، مايكل جاكسون بيقدم حفله. الظاهر ما ادري شنو قصته، بس فعلا يعني انا ما حطيتها براسي، اذا حطيتها براسي راح اطلع واعرف منه وش يبي مني. بعد ترى في سالفه ثانيه انت عندك ان تليفونك كل شوي ينباق. انا اكثر واحده ينباق منها تليفون، مو ينباق، انا ما احب اتهم ناس. انا من النوع اللي ترى ما لها قلب يعني ولا لها عقل، احط شغلي يعني ممكن الحين ترى ندمج باللقاء اطلع واخلي جنطتي مثلي انا كذي يعني ايه. يعني خلاص واحد نسيتها في مكان امن كذا اكيد بترد ما بتلاقي. وفي سالفه ثانيه بعد، شنو؟ سوالف وايد وايد سوالف. قبل فتره دشيت المستشفى يمكن مره او مرتين، مره تسمم ومره سويت عمليه جراحيه. شو الموضوع؟ لا هاي سالفه السمم قديمه يعني سوت اللي هي غير دمج؟ لا يعني وايد سووا كبروها، تعرف لازم الشغله تكبر. هنا هي عاد سمو غسيل معده. بس يعني هو سوى غسيل دم، انا قريت انه غير دم، هو غسيل دم وهو ما ادري شنو. طلعت انا صراحه انه بس الواحد وقت تعبه ما يقدر يتكلم في التليفون شيء، بس اوريدي الواحد لما يلحق على نفسه تسمم من اكل او اي شيء على طول غسيل معده. بس اما العمليه الجراحيه كانت في مسلسل تصوير الورثه. ما كنت طبعا مسويتها انا، لا انا من زمان كان معي يعني افتاق في السره عادي اعلنتها. ما تبي شر يعني مو تجميل؟ لا مو تجميل. سويت تجميل؟ لا انا صرحت عنها، وبعد ما صرحت صراحه ما ادري الناس يمكن ما يبون ان الواحد صريح، انا سويت خشمي بس. طلعوا علي مسوي شفايفي، طلع علي مسوي خدودي، وطلع علي ما ادري شو مسويه شفت زين كل شيء. 16 عمليه تجميل خلوني مسويها، واللي يعرفني عدل يعني من قبل التجميل انا راح يعرف شفتك ان هذه بسنه 2000 اذكر، اول مره شفتك سنه 2000. شفتني في وزاره الاعلام قبل اسوي خشمي. هذه خدودي اللهم ورافقت عيالي في البيت ما شاء الله عليهم. انا بس اللي تغير علي هذا الخشم. ما غزيتي سوالف الابر؟ لا انا الحين انا شوف يعني انا عندي عقده من الشاشه والكاميرا. ليش مساء قاعده اقول لك في البيت ان الناس يشوفوني على طبيعي يقولوا انت وايد غير، وايد كيوت، وايد اصغر، وايد كذا. عندي مشكله خدودي اوكي بالطبيعه خدود، فعلى الشاشه 8 كيلو يبين اوفر، عرفت؟ فهاي عندي وايد كارثه. بيني وبينك لو الاقي دكتور، كل الدكاتره يقولوا تونك صغيره، لو الاقي دكتور يسوي لي عمليه يشيل خدودي يفكني منهم. زين شلون بس باش ما عندك خدود؟ ما في. شلون طلع من الشارع انا اكون صريحه، قلت حق كذا دكتور، قلت له انا عندي بالكاميرا تطلع وايد اوفر وعندي عقده من خدودي، يعني احنا وراثه في العائله صراحه وجه خدود. مثل ولدي تو عقدني يقول انت بالبرنامج طويل وشفتك قصير. شفت شلون؟ فيعني عقده جد والله سببت لي عقده، وكلام الناس وايد انه انت غير على طبيعه عقد. فقلت لازم الحل عند الدكتور، عند منو يعني بيكون؟ كان يقول اطلعي برا كذي قال يا انا يوني يتفخون، انت تبقي تشيل خدودي هم يتفخون وانت وانت صغيره يعني ما عندك حل هذا الا اذا كبرتي نسوي لك شد يروحون خدودك. قلت اوكي شكرا يأست طبعا. هذه سالفه التجميل خلصنا منها. زين في سالفه صارت ان انت استحيتي من الفنان الكبير غانم صلاح انك كنت مع مشهد. تحيه واحترام صراحه، فنان يعني كبير بفنه وباخلاقه وباحترامه لنفسه والفنه وللناس اللي حواليه فعلا. فش السالفه؟ ليش استحيتي منه؟ لا اول شيء ان انا يعني في البيت الماء لما صورت معه وماخذه برد شاي. اعطيني حشوه. ما راح اعطيك، ابى اكمل سالفتي. في البيت الماء يعني كان دوري فقيره وشوفني في مطعم وكذا، في احد مطاعم انه يتزوجني اني اكون زوجته. فاول مشهد فيه ان اللي هو يعني خلاني من المطعم اللي اشتغل فيه سكرتيره، كان اول تصوير في المكتب. فانحرجت يعني استاذ غانم صالح ونجم، اول مره يعني اسوي عادي مع النجوم اللي يعني بسني وكذا عادي، ولكن احتراما لسنه لفنه وصلاح مشوار وقصه. فيعني انا كل احترام وتقدير وعلى تشجيعه لي، وقال لي مها لا تستحين، جو هيد انسي اني انا يعني قاعد قدامك، اعطيني مشاهد انا بشوف ابداعك. هو اللي كان يشجعني وفعلا الحمد لله استفدت منه؟ اكيد وايد. يعني اي شيء يشوفني مثلا اذا في يعني ساعات الواحد لما يتعب من التصوير يبي يقول مشهد بسرعه بخلص، عرف ما يأدي فيه، يقول لي لا تقولين تعبتي، اديه شوي شوي مها بليز. اقول له اوكي، فعلا يكون دقيق وحريص كل مشاهده معي. يعطيه العافيه بصراحه. اكيد ما شاء الله عليك، انت يعني وايد فرفوشه وعفويه وضحكنا معاك وايد، يمكن بالكواليس يمكن ما شافوها لكن وايد استانسنا، قعدنا انا وياك وولدك فيصل وضحكنا وطشمرنا. على انه يقولون نفسها خايسه مغروره. لا مو هذه السالفه. نفس الوقت انت فيك حزن، احسك
داخلك يعني حزن مو طبيعي. عيوني يبين. وايد واضح ترى، مع انك تضحكين. لازم اضحك، يعني الناس ما لهم ذنب اني انا مثلا ادخلهم باحزاني او اهمهم، انا ما احب اهم احد. انا احب اللي قدامي يستانسون يضحكون، ما احب اضايق احد. على حساب نفسك؟ اكيد. حتى لو كنت حتى لو اكون ميته زين شو تسوي لما تكون يعني حدك واسطه؟ احب انعزل بروحي، ابكي، افرغ اللي في قلبي، ارتاح، ساعتها خلاص استرخي، يعني اقعد بالجاكوزي، اقعد بالماي ارتاح. متى اخر مره جتك حاله هذه؟ اخر مره ما قدرتي خلاص تبي تقعدي بروحك، تبي تنعزلين؟ من شهرين. من شهرين. كان يعني موضوع اثر عليك جدا؟ اتضايق يعني من البشر، اتضايق من الناس شلون تتعامل معاهم في طيب، تلاقي ردة فعل ثانيه، اتضايق من كثر ما انت تعطي حب وتعطي احترام وتعطي تقدير، تلاقي ردة فعل ثانيه، اكيد هذا شيء ضايق يعني. اكيد. وايد ضايق مو شويه. الحين بالحزن والهذا، خلينا نفرفش. تكفى يلا. ابي اغنيه بصوتك. باقي دقيقة على البرنامج وبسمع اغنية بصوتك. كان يبون ينحاشون المشاهدين. لا ما ينحاشون، التلفزيون ما ينحاشون. يعني خليني اغني. غني عن بروح صوتي مبسوط. اي اغنية. يعني اليوم صوتي، انت شايف صوتي اليوم؟ بالمرة اليوم منتهي، لكن انا دعلة ابي تغني. انت تعبانة جد والله العظيم. ليش؟ بالمرة ماكو امل. شو غني؟ وكوبليه صغير. غني انت. اغنية تحبينها؟ ما ادري. شنو؟ طريقك مسدود يا ولدي. مها كنتي ضيفة يعني جدا ممتعة وحبيبة وغالية علينا، بقعدة ما تمل، وصدق اللي قالوا قعدتك صدق ما تمل. نبي كلمة أخيرة منك حق مشاهديك قناة فنون. طبعا اقول لهم ان شاء الله استمتعوا معنا بهاللقاء. انا استمتعت. وفرفشوا. وما يكون احد ضايق خلقه مني، وان شاء الله يا رب تكون الاعمال اللي قدمتها لهم اعجبتهم. ان شاء الله يا رب. واشكر مخرجنا والجنود المجندة اللي قاعد يتعبون من ورا الكاميرات، طبعا من مخرج ومدير تصوير والإضاءة وكلهم، ولكم كل الشكر وتحية لقناة فنون. يعطيك العافية. طبعا أنا ما خلت لي أحد أشكره، لكن بشكركم أنتم، وأكيد أنتم لأنكم تابعتونا ساعة كاملة أنا ومها محمد في برنامج قاعدة ما تمل، وإن شاء الله في الحلقات اللي تشوفون نجوم من مستوى مها محمد، وإن شاء الله يعني النجوم يعجبونكم بالخليج والكويت والوطن العربي. تابعونا في الحلقات الجاية. مع السلامة. العافية. تعبناك سهرناك سويت الخير عيني واحده بواحده ماكو. ضيفتنا هي ممثله ومذيعه. سلام. انتوا ايش فيكم هني كلكم؟ ايش فيكم؟ شربوا شاي؟ هنشرب بدينا طماع. احنا نشجع الطاقات الشابه. مصورنا ضرب